سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي. j'espère راكم كامل بخير وعلى خير. Bon، اليوم راني رايحة ندير مكياج وراني رايحة نسقم هذا الشعر. ما راكم تشوفون شعري، راني رايحة lisser، après ندير المكياج. نقسم شعري على زوج، après ال côté الاول نقسمو على زوج تاني والتاني على زوج وندير سهلة، ما نضلش نعبد. Voilà نكملو واش بقى. ولا غير عذاب يا خوتي، اللي عندها شعر طويل عذاب. Voilà البنات، enfin mais مازال فيه شوية من تحت ندوروها. Voilà كندورو غير الفوقانيين comme ça. كما قلنا نقسموها على زوج طريقتي معرسه بلا عرس وحدي en plus. Bon نبداو بهذا ال côté. اختي هذا شعر كامل ما حبش يخلص. البنات est-ce que عجبوكم les vidéos اللي حطيتهم؟ اذا عجبوكم ما تنساوش les j'aime، ديروا لي abonner comme ça يعود يلحقوكم les vidéos تاوعي. البلايص chaque fois يبقاو مدرجين. Bon البنات راني كملت شعري. Voilà سيت ندورو العشية mais ما صلحش بزاف. Bon راح نبداو في المكياج. غندير ال primer من عند كيكو. Normalement نديرها بيدي c'est mieux باش ما ينشفليش. بعد ما شفت ال primer راني راح ندير fond de teint تاع من عند كيكو. حلو البيضة ندير ال fard à joues تاعي هذا، والله ما على بالي ما شريت نسيت. ندير ال côté الاخر. ما رانيش نشوف مليح واش راني ندير. وعندي هاد ال fard à joues جاي في ال rose. Bon دوكا نبداو في العينين. وعكس كان الناس يديروا l'anti-cernes قبل، انا رحت درت fard à joues تاعي قبل. نخير هذا ال marron clair شوية. استعملت هاد la palette من امازون. هنا سمحوا لي ما قدرتش نوري لكم la couleur الاولى اللي درتها. درت rose clair، après زدت له ال rose foncé. نستعمل شوية من ال violet. Après راني رايحة soit le gris soit le هذا ال rose. واش رايكم، rose ولا gris؟ شو يخرج معاه؟ انا ب gris باش ما يجيش chargé بزاف. شوفوا الزبله اللي درتها لي بنتي، كسرتهولي. دوكا راني رايحة ندير الايلاينر. دوكا هادو شريتو من عند Sephora. دوكا la couleur اللي درتها فوق عيني راح نعاودها من تحتها. كان سمعت روحي ماكيت وحدي في عرسي ماشي خير، خمرت بهديله اللي صرات لي. Mais bon مكتوب. حندير الماسكارا و les faux cils. وكيما جبت لكم على sujet تاع العرس تاعي، لو كان غير ماكيت وحدي. En fait نهار ال mariage تاعي رحت عند الحفافه، الله الله، à la fin رجعتني clown. ال fond de teint اللي درتها لي بيضة، ال fard à joues rose تاع درت لي faux cils. يما يما يشفى، كان عندي غير زوج شعرات لاصقين في بعضها. وكان راح ليا الحال وقلت لها تبدلي كلش، mais ما حبتش. هادو هما les faux cils راح نديرهم. Donc كيما قلت لكم العرس كان نايض في دارنا وانا مازال ما ولدتكي، والماكياج طايح تبهديله. وكان رحت في هذاك الماكياج كانوا يضحكوا عليا الناس كامل. نشوف في اليوتيوب كيفاش يديروا، كنت دايرة stage في البلاد، donc نعرف كيفاش الحالة. كانت واحدة الطفلة gentille تما تخدم، هي قالت لي ارواحي نبعثك عند وحده دير لك bien et tout. هاي voilà ما حبش تلصق، يعطيها الصحة سلكتني من واحد المصيبة. حنا جيني ورحت للدار بهذاك الماكياج مبهدل، حالتي حاله، الناس كاملين يضحكوا عليا. Heureusement عندي هذه la deuxième، الاولى كسرتها لي بنتي كيما وريتكم. Donc راني malgré ما فيهاش les couleurs ملاح، الاخرى اللي كانت فيها les couleurs ملاح. Donc نحط هنايا voilà، وهنا نجي Et voilà البنات résultat final. J'espère ان شاء الله عجبتكم. تهلاو لي في روحكم. À la prochaine, bisous.